جد بلطفك يا إلهي، من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم، إنه شخص غريب مذنب عبد دليل، منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهوي، منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل. كيف حالي يا إلهي، ليس لي خير الأعمال، سوء أعمالي كثير